السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكل المتابعين والمتابعات. أنا مصطفى إتباخة، وهذه دورة تعلم المونتاج بالهاتف. مرحبا بالجميع. اليوم في الدرس الرابع سنتعرف بإذن الله تعالى على طريقة إضافة المقاطع الصوتية والمؤثرات البصرية للفيديو. محاور هذا الدرس ستكون على الشكل التالي. إذن سنتعرف أولا على إضافة المقاطع الصوتية للفيديو، ثم ثانيا سنتعرف على إضافة المؤثرات الصوتية للفيديو، وثالثا سنتعرف على إضافة المؤثرات البصرية للفيديو، ثم رابعا وأخيرا سنتحدث حول المقاطع الصوتية وحقوق الملكية. نبدأ المحور الأول مع طريقة إضافة المقاطع الصوتية للفيديو. الآن سنقوم بإضافة المقاطع الصوتية للفيديو. إذن قبل ذلك سننشئ مشروع جديد، سنضغط من جديد بنفس الطريقة التي شرحناها، ثم سنختار بعض الفيديوهات الموجودة لدي هنا في التطبيق. سأختار على سبيل المثال بعض المشاهد، على سبيل المثال هذا الفيديو، هذا المشهد، ثم سأختار مشهد آخر وهذا المشهد، 3 مشاهد أو 4 مشاهد بهذا الشكل، ثم نضغط. الآن حصلت على المشاهد. فسأقوم الآن بإضافة المقاطع الصوتية. إذن من الصفحة الرئيسية، إذن هنا نضغط ثم تظهر الصفحة الرئيسية بهذا الشكل. سأختار موسيقى، ثم ستظهر لدي هذه القائمة وفيها بعض الملفات الصوتية التي يوفرها التطبيق ويمكن استعمالها، لكن البعض يحتوي على حقوق النشر، لكن سنتحدث عن هذه الأمور في المحور الأخير. ثم هذا فيما يخص الملفات الصوت التي يوفرها التطبيق، وهنا المزيد من الملفات. ثم لدي هنا كذلك ملفاتي، وهنا أجد المقاطع الصوتية الخاصة بي التي أستعملها بشكل دائم. وهنا لدي مجموعة من المقاطع الصوتية التي أستعملها عددا. إذن هنا سأختار مقطع صوتي من الهاتف بهذا الشكل. سأختار هذا المقطع ثم أضغط على استعمل. هنا أستمع إليه، وهنا يمكن أن أخذ فقط جزء من هذا المقطع في البداية. أولا سأخذ هذا الجزء ثم أضغط على استعمال. الآن حصلت على جزء فقط من هذا المقطع الصوتي الطويل، وهنا أتحكم في مكانه بالضغط باستمرار، ثم أتحكم في الحركة متى يبدأ المقطع الصوتي، هل يبدأ في البداية أم بعد المشهد الأول كهذا الشكل. ثم أتحكم في تقطيع هذا الصوت وفي تعيين متى يبدأ الصوت بهذا الشكل. يمكن أن أقوم بتقطيعه بهذا الشكل مرة أخرى. أضغط في وسط هذا الفيديو ثم أختار تقسيم. إذن عندما أختار تقسيم، الآن قسمت المقطع إلى قسمين. سأضع على سبيل المثال المقطع الأول في بداية ونهاية المشهد الأول بهذا الشكل، ثم المقطع الثاني سنضعه على سبيل المثال أثناء بداية المشهد الثالث هنا، وهذا المشهد إلى آخر الفيديو مثلا. إذن سأقوم بالسحب إلى آخر الفيديو، ثم سأقوم بتقصير هذا الصوت حتى يكون متناسبا مع الفيديو بهذا الشكل. ينتهي الصوت وينتهي كذلك مقطع الفيديو. كذلك سأضغط من هنا. يمكن أن أضيف بعض التعديلات، ومن بينها تلاشي. معنى تلاشي أي يبدأ الصوت بانخفاض ثم يرتفع الصوت إلى مستواه الطبيعي في البداية. إذن هنا تلاشي في البداية، إذن كما تلاحظون معي. إذن يكون التلاشي يبدأ الصوت منخفضا في البداية ثم يرتفع شيئا فشيئا بهذا الشكل. يمكن أن أسحب أكثر ويكون بشكل بطيء أكبر. ثم هنا تلاشي في النهاية، وهنا كذلك سنستمع وننظر إلى النهاية هنا ونقوم بالتجربة. نضغط من هذا المكان، الآن ينخفض الصوت، ثم أضغط على موافق. إذا عندما أنتهي من إضافة كل هذه الإعدادات، ونفس الشيء نضيفه مثلا للمقطع في البداية هنا، ونضيف تلاشي في البداية وتلاشي في النهاية، ثم نضغط على موافق. الآن أضفت هذه الأصوات وهذه مقاطع الصوتية.
الآن مع إضافة المؤثرات الصوتية للفيديو. الآن سنقوم بإضافة المؤثرات الصوتية للفيديو. إذن من نفس المكان نضغط مرة أخرى على الصفحة الرئيسية وسنختار موسيقى من جديد، وهنا سأختار التأثيرات. البرنامج يوفر مجموعة من التأثيرات الجميلة جدا، يمكن أن أختار أي تأثير من هذه التأثيرات الكثيرة، وهذه ملفات كثيرة. سأختار على سبيل المثال تأثير الكاميرا أو صوت الكاميرا، وسأختار صوت من هذه الأصوات. سأضغط من هنا وسأستمع إلى الصوت، بعدها أضغط على استعمال. حصلت الآن على هذا الصوت بهذا الشكل. يمكن أن أقوم بإزالة هذا الصوت على سبيل المثال، ثم أضيف هنا انتقال كما شرحنا سابقا. سأضيف على سبيل المثال هذا التأثير ثم أضغط على موافق. إذن سأسحب هذا الصوت وأجعله مناسبا أو عند هذا التأثير. ثم سنستمع الآن. نعم، إذن بهذا الشكل يمكن أن أضيف مؤثرات وصوتيات أخرى للمقطع. نسيت أن أشرح كذلك من خلال هذه المقاطع يمكن الضغط على أي مقطع من هنا. سأضغط على أي مقطع أستمع إليه، وبعد ذلك سأقوم باستعماله. بعض المقاطع الصوتية هنا يشترط البرنامج أو التطبيق أن يتم مشاهدة الإعلان أولا حتى يتيح فرصة استعمال هذا المقطع الصوتي. إذن هنا يتم عرض بعض الإعلانات كما تشاهدون هنا في الأعلى. كذلك يتم عرض بعض الإعلانات لكن ليس بشكل مزعج. إذن هذه إعلانات غير مزعجة نهائيا. ثم هذا بالنسبة لإضافة التأثيرات على المقاطع والمشاهد. ننتقل الآن إلى مرحلة أخرى وهي إضافة المؤثرات البصرية. إذن سنقوم بتهيئة بعض الأمور الأخرى. سنأخذ هذا الصوت ونضعه في البداية بهذا الشكل، ثم سنضيف تأثيرات أخرى. انتقال، نفس الانتقال على سبيل المثال بين كل المشاهد. سأضع هذا الانتقال وأضغط على تطبيق على الكل، وهذا شرحناه سابقا. ثم سأقوم بنسخ بالضغط من هنا، وسأختار على سبيل المثال نسخ هذا الصوت. سيقوم بنسخه هنا، سأقوم بالضغط عليه ونقله إلى الفاصل بين هذين المقطعين لإضافة هذا التأثير الصوتي. نفس الطريقة سأقوم بالنسخ مرة أخرى. سأضغط على المقطع ثم أسحب وأختار نسخ، ونسخت الآن هذا المقطع. سأضغط عليه مرة أخرى وأسحبه إلى أن أضعه بين المقطعين هنا. إذن هكذا وضعت الآن هذه اللمسات. سأختار في الصوت وأسحبه إلى نهاية الفيديو بهذا الشكل، بهذه الطريقة. الآن حصلت على هذا المشهد. سنشاهد الآن ونستمع. نعم، إذن بهذا الشكل وضعت الآن الصوت، وضعت المؤثرات الصوتية. بعدها كذلك يمكن أن نشير إلى أن هذه الفيديوهات التي قمت بإدخالها والعمل عليها لا تحتوي على أي صوت، وبالتالي فهي صامتة. لكن في حالة سجلت بعض الفيديوهات وفيها أصوات أردت أن أقوم بإزالتها حتى يظهر الصوت الذي أضفته والمؤثرات الصوتية، سأقوم بالضغط على كتم الصوت، وهنا سيتم كتم صوت هنا بالنسبة لجميع الفيديوهات الموجودة في هذا المكان. لأن جميع الفيديوهات سيتم كتم الصوت بهذه الطريقة. والآن ننتقل إلى المحور الثالث، حيث سنتعرف على إضافة المؤثرات البصرية للفيديو. الآن سنضيف المؤثرات البصرية. المؤثرات البصرية نوعان. إذا لدينا الفلتر ولدينا المؤثرات. بالنسبة للفلتر يمكن أن أقوم بإضافة بعض التعديلات على الفيديو من حيث الألوان وغير ذلك. سنضغط على الفلتر، ولدينا هنا بعض النماذج. إذا هذا هو الأصل، ولدي هنا بعض أنواع من حيث تعديل الألوان. إذا يمكن أن أضغط وفي نفس الوقت أنظر إلى النتيجة.
وهنا أضغط من هنا وأرى الفرق. إذن هنا عند الضغط أعود إلى الأصل وأنظر إلى الفرق كما تشاهدون الآن. هنا تأثيرات كثيرة جدا، منها ما هو مدفوع ومنها ما هو مجاني. إذن هنا مجموعة من التأثيرات، سأضغط من هنا وأختار أي تأثير أريده. هنا تأثير الألوان، كذلك يمكن أن أقوم بإضافته. إذن على سبيل المثال سأختار هذا النوع ثم أضغط على موافق، وهنا يمكن أن أختار هذا التأثير لجميع الفيديوهات، أو يمكن أن أقوم بالضبط من هنا، وسأختار هنا الضبط وضبط الألوان بهذا الشكل كما تشاهدون معي الآن. سأقوم بضبط الألوان بشكل أكبر، وهنا أقوم بضبط التباين، ثم هنا الدفء أن يكون يميل إلى اللون الأحمر أو الأزرق. ولكثير من الإعدادات هنا يمكن أن أقوم بإضافتها لمقاطع الفيديو. بعدما أقوم بضبط هذه الإعدادات، كل هذه الإعدادات سنقوم بتطبيق هذا على جميع الفيديوهات، والآن قمت بتطبيقها على جميع المشاهد كما تشاهدون معي الآن. جميع المشاهد طبقت عليها نفس التأثير ونفس المؤثرات. الآن سنأتي إلى مؤثرات أخرى وهي الأفضل، وهي التي تعتبر مؤثرات بصرية لا بد من استعمالها في بعض الأحيان أثناء مونتاج الفيديو، خصوصا في مقدمة الفيديو أو بعض المشاهد. سنختار هنا المؤثرات. إذا من الصفحة الرئيسية تعرفنا على الفلتر، الآن سنتعرف على المؤثرات. إذا سنضغط على المؤثرات، والبرنامج أو التطبيق يتيح مجموعة من المؤثرات التي أشاهدها الآن. إذا لدي هنا مجموعة من المؤثرات يمكن أن أقوم بإضافتها. إذا نفس الشيء، هناك مؤثرات مدفوعة وهناك مؤثرات مجانية. على سبيل المثال سأختار بعض المؤثرات من هنا. على سبيل المثال سأختار هذه الحركة للفيديو. إذا سأقوم بالضغط باستمرار والفيديو سيشتغل وسيسجل هذا التأثير على الفيديو. إذا سأضغط باستمرار، إذا كما تشاهدون معي الآن يتحرك، وهنا سجلت هذا اللون الأزرق هنا خاص بهذا التأثير الذي أضفته. يمكن أن أقوم بضبطه بسحبه لجميع الفيديو، ويمكن أن أقوم بجعله فقط جزء معين من الفيديو. سأجعله على سبيل المثال يكون في وسط هذا المشهد. إذن يبدأ ثم يبدأ هذا التأثير. إذن سنشاهد بهذا الشكل، ثم بعد ذلك يمكن أن أضيف تأثيرات أخرى. على سبيل المثال سأختار هذا التأثير هنا. هذه تأثيرات جميلة جدا. ثم سأختار تأثير آخر. على سبيل المثال لدي هنا تأثيرات كثيرة جدا يمكن أن أقوم بإضافتها. سأختار هذا النوع وأضغط باستمرار. أضيف تأثير آخر هنا كما تشاهدون الآن، ثم أنتقل لأضيف تأثير آخر بهذه الطريقة وأستمر، ثم تأثيرات أخرى، وبعد ذلك أقوم بضبط هذه التأثيرات والانتقال فيما بينها والسحب والتحكم في مدة كل تأثير بهذا الشكل. ثم بعد ذلك عندما أريد أن أقوم بإزالة أي تأثير سأضغط على إزالة من هنا، أو إذا أردت أن أزيل كل التأثيرات سأضغط من هنا وسأختار إزالة جميع الآثار أو إزالة التأثير الأخير فقط. إذن سأبقي على جميع التأثيرات وسأعود للاحتفاظ بالتأثير الذي قمت بإضافته، ثم أختار موافق. والآن قمت بإضافة كل هذه التأثيرات للفيديو. إذن سنشاهد الآن. إذن هذه هي التأثيرات، سيظهر التأثير الأول ثم بعد ذلك سيبدأ التأثير الآخر. والآن ننتقل إلى المحور الأخير، وحيث سنتحدث حول حقوق الملكية. في هذا المحور سنتحدث عن مقاطع الصوت وحقوق الملكية. إذن سندخل إلى موسيقى وسنختار من هنا الملفات، وعلى سبيل المثال سأختار هذا المقطع بهذا الشكل، سأستمع إليه. ثم هنا هذا المقطع الموسيقي كما تشاهدون من هنا
في حالة أردت أن أستعمله في الفيديو لابد من التأكد من خلوه من حقوق الملكية. إذا وفر لك التطبيق إمكانية نسخ هذه المعلومات فلا بد من القيام بنسخ هذه المعلومات وأن تقوم بوضعها في وصف الفيديو الخاص بك مثلا على اليوتيوب. إذا لابد من الإشارة إلى مصدر هذا الصوت حتى لا يتم حذف الفيديو الخاص بك في اليوتيوب. يعني على سبيل المثال هذه التأثيرات بعضها يكون مجاني من غير حقوق وبالتالي يمكن استعماله بشكل عادي، لكن عندما يظهر مفتاح النسخ من هنا فهذا يعني أنه لا بد من نسخ هذه المعلومات ووضعها في وصف الفيديو إشارة إلى هذه الحقوق الخاصة بهذا المقطع. عندما أنتهي من الفيديو سأقوم بالضغط على حفظ وتحويل هذا الملف أو هذا المشروع إلى فيديو قابل للنشر، وهنا تظهر هذه النافذة وهي خاصة بإعدادات إخراج الفيديو. إذن هنا التطبيق يوفر لي هذه المعلومات حسب جودة الصور التي لدي. إذا كانت جودة ضعيفة فهو سيوفر جودة ضعيفة فقط للإخراج، وهنا الأنسب أن نقوم بإخراج هذا الفيديو بما يعطيه التطبيق من معلومات. لكن يمكن أن أضيف مثلا جودة 4K من هذا المكان، ثم كذلك أعدل الإطار ويكون بسلاسة أكبر، ثم هنا أتحكم في الجودة تكون متوسطة أو جودة عالية، وكلما كانت الجودة أعلى كلما كان ملف أو حجم الملف كبير جدا. إذا اخترت الجودة المنخفضة هنا 150 ميجا بايت، سأختار على سبيل المثال جودة ال HD، ثم سأختار من هذا المكان، ثم هنا كما نلاحظ حجم الملف أصبح 22.9 ميجا بايت، ويمكن أن يكون أقل من ذلك حسب ما أريده، لكن دائما أحاول ما يمكن أن أختار الجودة العالية هنا، وهنا سأختار 30 هنا حسب الحاجة، إما أن أختار جودة ال HD أو ال SD. إذن بهذه الطريقة نختار الجودة وسأتركها في هذا المجال وسأجعلها جودة ال HD، ثم سأختار حفظ، وهنا كما تحدثنا سيظهر الإعلان وسننتظر إلى أن ينتهي الإعلان. سنقوم بتجاوز الإعلان ثم ننتظر إلى أن يتم تحويل الفيديو كما نشاهد الآن. أما الانتهاء من إعداد الفيديو سنقوم بالضغط عليه وسنتم. بهذا نكون قد أنهينا الدرس الرابع من دروس دورة تعلم المونتاج بالهاتف. نترككم الآن مع هذا الفيديو الذي تم إنتاجه باستخدام تطبيق يوكات. دمتم في رعاية الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.